انا مليت، انا الهبله اللي شفتك بيت وقلت ابويا وحبيبي. يا سيدي كفايه والله، ده انا اتخميت وفكرتك هتبقى لي السند والاهل. ما هوش سهل، لان البنت يوم تعشق، ولو تعشق بتوهب روحها وحياتها وتتحمل وتتجمل عشان تحلو في عيونه، فما يبصش في يوم بره. خلاص بره، انا استحملت 100 مره وسيادته غاوي تعبني. يا سيدي ما تمشي وتسيبني، بتتعب قلبي ليه وياك؟ بتكذب ليه وتتمارض؟ بتتعصب وبتعارض وتخلق مشكله تافهه. ده قلب البنت لو شافها بتتكسر عشان واحد بيقفل وقتها بابه وما بيفتحش. فما تجرحش، عشان انا قلبي شال ياما وبرجع تاني من الأول، وعندي كلامه فيطول فيخلق فيا مليون شق، وقلبي حقيقي مل الدق، ألفت الموت وعايش زق، ولسه سيادته بيحدف عليا الجرح إجازا في الكلام والشرح. خبطني يومه كان عالي يهاجم بس أفعالي، كأني عدو بيحاربه، كأن القسوة كاس شربه، كأن حقيقي حيلي تهد وروحي تنسلت من الشد. وليه الشعر فعلا جد بيفتح في الجروح لينا؟ وليه الحزن مالينا؟ فحد يقول لي ايه العلة؟ كأن القلب فيه كافر ملوش ولا دين ولا ملة. وهبتك ضلع احلامي، عوجت الضلع فكسرته، خسرت الكل علشانه، وديني كسبت وخسرته. كتبت الشعر من تعبي اراه لكنه مهتمش، وكالعادة بيتغاضى ويتغابى وبيطنش.